هنعمل السهليه اللي بتخلي العجوزه صبيه. مش عارفه يعني ايه اللي هتخلي العجوزه صبيه. بصوا يا جماعه، انا بشوي فوق البوتاجاز خالص اهو. بس طبعا ايه دي تسخن قوي، بسخنها قوي ورشه شويه ملح عشان الريحه. نقول بسم الله كده، بسم الله. السهليه اللي بتخلي العجوزه ايه؟ صبيه. اها، بتبقى حلوه وهي مشويه. حلو الكلام، حلو الكلام. تعالى تاني كده. الله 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 على السهليه. احنا في موسم البطارخ وموسم الايه؟ السمك. انا عامله بقى هنا شويه جمبري متبلاه وموت، وسمك برضو انواع كده مختلفه. خليكم معايا بقى عشان انا ايه هوريهولكم كل الحاجات اللي انا هعملها دلوقتي. طبعا انا مسخنه بتاع الصينيه على الاخر عشان ما يلزقش. انا مسخناه على الاخر. اعلي شويه بقى لان انا كنت موطيه. اللي بتخلي العجوزه ايه؟ صبيه. استنوا بقى لما اشوف كده بعد ما اخلص كده وانا بقلبها بقى اوريكم شكلها ايه. يا جماعه رشه الملح ما تخليش مفيش دخنه ازاي، شايفين مفيش دخنه خالص. وبعدين بقى ايه على وش البوتاجاز اهو حاجه تفار كده، ترش شويه ملح. وشوا بقى اي سمك ان كان مفيش اي دخنه. حتى بشوي البدنجان عشان اعمل بابا غنوج هنا اهو. وعملت رز من بتاع السمك، ومتبله السمك هقليها اهو زي ما انتم شايفين. وعملت له الميه بتاعته بتاع الدقه اهو. ميه الدقه بتاعت السمك هطلعه يشرب منها على طول. وحاطه راس الجمبري لان انا عامله جمبري. عملت الراس شوربه اهو، شوربه الجمبري. الله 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 على الشتاء، والسمك بيحلو جدا في الشتاء. استنوا بقى لما اجي احمر واطلع السهليه دي هوريكم. شايفين مفيش اي ريحه. هحطه بقى كله كده زي ما انتم شايفين، ولا محروق وايه ومستوي. لان السهليه دي كلها يا جماعه بتبقى عباره عن يعني دهنه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، مدهنه سمينه كده. وغاليه على فكره مش رخيصه يعني، عشان انا عامله تشكيله. شايفين الدهنه طالعه منين؟ شايفين الدهن بتصلب الدهن. وبعدين بقى ايه شايفين مفيش بقى اي دخن، مفيش اي حاجه. هنعمل ايه بقى؟ هقوم حاطه بقى عليها ايه دي التركات. ايوه، هنحط عليها ده تشرب. وبعدين اشيلها تاني منها واصفي الميه. شايفين؟ اشيلها بقى احطها في مكان الطبق بتاع الدقه. سيبها بقى تشرب فيها شويه، انا بحبها تشرب فيها شويه. عايزين تحطوا كده وتبقوا جايين شايلينها تاني عادي. السهليه اللي بتخلي العجوزه صبيه. استنوا بقيه العيله.